أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سبحان الله. تبارك الذي جعل في السماء سبحان الله سبحان الله. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. سبحان الله سبحان الله. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. سبحان الله سبحان الله. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا. سبحان الله. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. سبحان الله. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. صدق الله العظيم.